طيب يا جماعة، ده تاني فيديو ليا، وأنا كنت حابة أتكلم في موضوع يكون غير الكورونا، وإن احنا نتسلى ونقول أي حاجة تانية عشان نخرج من الأجواء دي. بس أنا جالي استفسار عن بوست أنا كنت كاتباه عن علاقة التدخين بالكورونا، وإزاي هي ممكن تبقى يعني فيها شيء من العلاج والوقاية للموضوع. فالفيديو ده أنا عاملاه عشان خاطر النقطة دي، وعشان اوضح نقطتي. مبدئيا انا يعني مش بنكر او اتجاهل ان طبعا التدخين مضر جدا بالصحة، وان هو على مدار فترة طويلة بيؤدي الكانسر. بس هي الفكرة هنا مش مبنية على كده. يعني عشان اوضح الفكرة هبدأ الاول بان انا اشرح ايه اللي بيعمله التدخين لما بيدخل جوه الرئة. الدخان لما بيدخل الرئة بيتسبب في ان يكون في التهابات في الرئة. تمام، وبيرسب مواد كيميائية على الرئة، فبيبدأ الجهاز المناعي يتحفز ان هو يبعت جسيمات. الجسيمات دي بتشكل زي مثبطات للالتهاب. تمام، وان الخلايا التالفة دي بتبدأ تجدد بقى تتجدد ويجي غيرها. فالجهاز المناعي في نفس الوقت بيبقى هيبعت حاجات مضادة للفيروسات لو في فيروسات. بيقل انتاجها بسبب التدخين. تمام، فده تأثيره وحش على المدخن، يعني ان هو لو في اي عدوى فيروسية، فالجهاز المناعي بيبقى كمية الجسيمات المضادة للفيروس بتكون قليلة. طيب ازاي بقى ده بيساعد على الوقاية وعلاج، وفي نفس الوقت هو بيقلل تواجد الجسيمات المضادة للفيروس؟ طيب هي الفكرة ان فيروس كورونا بيكون مش موجود على سطح الرئة، بيكون موجود جوه يعني جوه تحت الخلايا، مش على السطح نفسه. فبيبقى المشكلة هنا ان جهاز المناعة مش ديتكت ان هو بيكتشف الفيروس قبل ما يبدأ ان هو يستنسخ ويتكاثر ويعمل مشاكل جوه الرئة. تمام، فاللي انا كنت بقوله انه التدخين هيعمل التهابات، فالالتهابات دي هتحفز الجهاز المناعي ان هو يبعت جسيمات عشان يحصل اللي هي رينيوال لللونجس التيشوز، اللي هي الخلايا الخاصة بالرئة. تمام، تتجدد، فممكن وقتها يكتشف تواجد الفيروس. فصحيح اللي هو هينتج جسيمات مضادة للفيروس قليلة، بس ان هو اكتشفه في وقت مبكر. تمام، دي النقطة الأولانية. ثانيا، بمجرد ما بيمر 12 ساعة على التدخين، الجسم كله بيتخلص من النيكوتين. فهي الفكرة اللي انا كنت اقصدها ان لو مرة في اليوم، ده ممكن ان هو يحفز جهاز المناعة ان لو في ان يشوف لو في اي مشاكل في الرئة وبعد 12 ساعة بيبدأ يرجع تاني فول فانكشن، اللي هو بيشتغل بقوته العادية. تمام، فبيبدأ ينتج كل الجسيمات المضادة للفيروس بكميات كبيرة طبيعية زي ما كان عليها. فهي دي النقطة اللي أنا حبيت أوضحها، ان هو يعني يكتشف الفيروس، هينتج في الاول كميات قليلة من الجسيمات المضادة، لكن بعد كده هينتج كميات كبيرة منه. تمام، طبعا الكلام كان غريب لان التدخين كخ وعيب وكده، فالموضوع غريب. لكن اتمنى تكون نقطتي وصلت للناس. واحب على نفس السياق ده اوضح انه ممكن حاجة تتعمل الفترة دي، يعني حاجة شبيهة برضو باللي انا بقوله ده، بس من الناحية الطبية اللي هي الحلوة اللي مش كخة.
فانا هوضح لكم الكلام اكتر بان انا في البدايه اتكلم عن الكانسر، واتكلم عن الكورونا تاني. تمام. الكانسر بينتج بسبب ان في دي ان ايه، الدي ان ايه ده حصل له دامج او اتغير بسبب باي سبب عموما. فالدي ان ايه ده خلية موجودة جوه الجسم، بدأت ان هي الشفرة بتاعتها تتغير عن باقي الشفرات، ويحصل معدل زيادة غير طبيعية في انتاج الخلايا بتؤدي الورم. الفيروس هتكلم عن الفيروسات عموما. هو الفيروسات عموما يا اما بتبقى برضو عبارة عن دي ان ايه او ار ان ايه. تمام. فالدي ان ايه ده فيروسات، عيلة فيروسات، والار ان ايه ده عيلة فيروسات. فالكورونا فيروس ده ار ان ايه. في النهاية ان هما شبه بعض في ايه، في ان هي خلية بس هي جاية من بره الجسم. يعني الفرق ما بينها وبين الكانسر ان الكانسر ده خلية جوه الجسم حصل لها تغير وعملت مشاكل ريبليكيشن، تكاثر بطريقة كبيرة، وتيومر اللي هو ايه، اللي هو ورم. الفيروس جاي بقى اكسترنال من بره. تمام. يعني السورس مختلف، واحد من جوه الجسم والتاني من بره الجسم، بس هو تقريبا يعني نفس الميكانيزم، يعني ميكانيزم شبيه، اللي هو تحس بيعمل ريبليكيشن، اللي هو تكاثر، وبيعمل سيفير دامج، تلف كبير وبيؤدي للوفاة. فانا عشان كده برجح برضو او برشح ان الناس دلوقتي حاليا بتجرب علاجات كتيرة للفيروس من الادوية المتواجدة لامراض تانية. تمام. مش اللي هو مش بيخترعوا دواء جديد. فانا برشح ان يستخدموا كيموثيرابي والراديشن ثيرابي، لان وخصوصا راديشن ثيرابي. تمام. وان هو يكون مودريت دوز، يعني جرعة متوسطة. يعني انا يعني عندي باك جراوند كويسة عن الموضوع، يعني ايه، كقراية وتفاصيل كتير كده. بس المهم ان ايه ان انا بريكومند حاجة زي كده. تمام. خصوصا ان الفترة دي مش هنقدر نعتمد على ان ايه، ان يعدي وقت طويل بسبب الاقتصاد اللي هو بيتأثر ده. فيستحسن ان احنا اوام اوام يعني يعني اي دولة تحاول ان هي تاخد initiation بان هي تعمل فريق طبي، وان هي تجرب زي ما بيجربوا ادوية كتيرة موجودة، تجرب هي كمان، عشان الوقت فعلا مش في صالح الجميع. وخصوصا ان الفيروسات مشكلتها ان هي لو في كذا فيروس في الجسم فهي بتعمل ميرج، بتندمج مع بعضها في شكل فيروس جديد. ممكن يبقى فيروس اشرس والدنيا تبقى اوحش. فاحنا عايزين ان الموضوع يتلم في فترة قصيرة. اوكي. ويا رب يعني نسلم ونبقى كلنا بخير، وان شاء الله في اقرب وقت الموضوع ده كله نفوق منه. يلا سلام.